Énergie. Tous les matins de 7h à midi, من 7 ل 12 c'est le Morning Energy avec Hotman. Et مع toute l'équipe صباحي الصباح صباح النور عليكم كاملين لي زامي كنتمنى انكم دوزي معنا اون بارتي ديال الصباح ضاحكين وناشطين اي بي فو سافي راكم عارفين كو غيكون معنا اليوم دايوغ بون شكرا لكم على قبل لي ميساج ديالكم شكرا على قبل لي ميم لي بروبوزيسيون باسكو سي فري دابا ولاو ميم لي زوديتور ولاو كيقولوا لك بغينا هذا الارتيست بغينا هذا بغينا هادي بغينا هذا بغينا هادي احنا كنشكركم بزاف على كاع لي ميساج اللي كتصيفطوا لينا وهاد الصباح حنا فرحانين بور لا دوزيام فوا معنا حمزه الفضلي صباح الخير عليكم. حمزه الفضيل بوغوس غزال اه با وي بيان سور زوين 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 والله الا بوغوس زوين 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 تبعتي هاد لو تيتر هذا bizarrement Ouais. c'est l'un des rares buzz اللي شفت sur la toile marocaine اللي جاني مريقل bah c'est ça l'original زعما جاني فري جاني فري يعني والله بوغوس زوين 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 والله الا بوغوس والله الا برتوتا يا حوتة والزيتونه ويا خويا اهدى اهدى Ah c'est vrai que عرفتي مي عرفتي هاد كومون ابيل سا زعما المهم هاد الكلمات هادو فرانشمون عرفتي مي زعما خونا طلقه ترانكيل مكتوبين زعما مزيانين زعما اي سون سوبر اي دايوغ كاع دابا ولاو تقيتيقات في مراكش وداكشي كيغنيوهم على باز لا ريتميك ديالها غادا تقيتيق اكزاكتومون دابا كون كان هنا في المغرب داكشي ديال فهمتيني حقوق المؤلف حاجه اخرى كون راه السيد دابا راه السيد ولا هذيك هضره اخرى ça marche et franchement شوف مي قلت لك بوغوس c'est une vérité. Tu sais pourquoi? Parce que moi je suis fan de ton look. عندك un look spécial à Hamza. الله يحفظك. Merci à mes parents وسيدي ربي. لا بس ça. لا parce que le look ديال même un artiste شي حاجة مهمة بزاف et انت معروف بديك la petite comment on appelle ça? Une mèche من عند الله بدي cheveux blonds et خليتيها. C'est vrai que ça fait Hamza الفضلي. والله écoute احنا ما درنا والو خرجنا من لا ميزون. حتى شي واحد ما قال لك واه صبغ عليا داكشي صبغ. لا بزاف ديال الناس اللي حسابهم صابغ راه ماشي انايا. اوكي وكاين اللي تيقول لك لا صبغ زعما صبغ شعرك بالكحل. كاينين مي انا سا ما ديرونج با دو تو كونتر. لا مامان لا مامان جوستومون انا هذا الشيء جايبو من لا مامان. لا واش كتقول لك لا با دو تو. كتقول لي غير حدا مع شعرك لا يمشي بس سا مارش. حنا فرحانين بزاف انك تكون معنا حمزه الفضلي على قبل جوستومون على لو تيتر جديد اللي واعر بزاف ما ننساك. والله ما ننساك واعر ما ننساك والله ما ننساك ما ننساك. Et justement قبل ما نهضروا على لو بروجي جديد ونهضروا على جوستومون على افريما نبغوا on retrace un peu le parcours ديال حمزه الفضلي بالنسبه لي زوديتور ديالنا. مرحبا. بزاف ديال الناس ما كيعرفوش بانك نتايا عشتي واحد الايام ولا ماشي الايام عشتي هنا في كازا. سي كو ميم زاديتي زاديت في كازا. زاديتي في كازا حيت بون انت مانستالي اليوم في مراكش. اي الناس يسحبوا بانك راك مراكشي تما وتزاديتي في مراكش اور كو نو دوزتي واحد لابارتي هنا في كازا. بيان سور دوزت 5 سنين. اوكي دونك حتى درت 5 سنين ومشينا لمراكش باسكو اون فيت انا وخويا كان عندنا دي سوسي دو سونتي. بحالاش شنو كان عندكم؟ كانوا كيجونا بزاف سكون ابل دي وي مي بلوتو دي اليرجي ازماتيفورم. اوكي يعني سيتي بار بيريود. Exactement, ce qui fait pour les parents c'était plus simple à نعيش في مراكش parce qu'il y a un climat sec. Ouais. Donc صافي الوالد قرر انه يمشي لمراكش. صافي قالنا يلاه كلشي جمع قلعو. كلشي. اي سي فري كو في مراكش الكليما ديالو واعر بزاف زعما بالنسبه للناس. مراكش مدينه واعره اي نقدر نقول لك انا بوتيتر il y en a qui me définissent comme Kazaoui, il y en a qui me définissent comme Marrakchi. Je suis marocain avant tout, mais j'avoue que Marrakchi fait une كبرت بزاف يعني كاين une grande partie في ديالي اللي مراكشيه. كاين داك جوستومون mon père راه مراكشي دونك فوالا مراكشي فوالا صافي داكشي نعم سيدي مراكشي. لا مراكشي ولكن عاش presque 27 ans في كازا يعني مراكشي اللي راه عرفتي دابا
دابا بيضاوي. بيضاوي الحاجه اللي زوينه بزاف هو ملي تيكون عندك داك العرق مراكشي وحنا كنعرفوا بان الناس ديال مراكش عندهم لومور. لومور في الدم زعما الناس سوالين بزاف اي كتكون عايش في كازا ولا في الرباط ضروري كتكون حتى هو لو سونتر ديال اللي كنتي خدام في شي بلاصه واش بيتي دابا المراكشي عطينا شي تقيتيقات عطينا شي حاجه شينكويتا شي نكيته على فهمتي على ربي هما عندهم على ربي فهمتي شي نكيته على الصباح et ben c'est ça que Marrakech on sent que Marrakech justement elle a joué واحد لو رول حتى في لي شوا ميوزيكال ديالك زعما on sent que Marrakech الواحد ملي كيمشي لهاديك لا فيل سي فري كو يا با بوكو دو ستريس اوتون كو كازا ولا لي غروند فيل كتحس راسك انا كنرتاح واش نتايا جوستومون كتبغي تخدم على الموسيقى ديالك سي مراكش ولا عندك شي بلايص زعما اللي كتمشي لهم اوك على برا ولا شي حاجه الوغ موسيقتي كنخدم برينسيبالمون في entre Marrakech et Paris. داكور يعني عندي صحابي تمايا avec qui je fais les arrangements ديال les premières démos داكشي كنجي للدار في مراكش où j'ai un petit home studio où je fais pratiquement la majorité ديال les productions ديالي في مراكش في في مراكش الدار عندك في الدار عندي سوبر pour te dire زعما هاد التيتر هذا يا مرايا تقاد في بيتي يا مرايا لا ريبريز ديال يونس ميغري وي قديتها في الهوم ستوديو عندي في الدار يعني كنت كنجيب لي ميوزيسيان اون بلوغي لي انسترومون كنجلسوا على خاطرنا ترانكيل حط لي هاد ميلو حط لي هادي والله ما نساك لا ميم شوز اوكي اي enfin plutôt ما نساك ما ننساك سي سا ولكن في لو تيتر والله ما ننساك بس سي سا يا مرايا سيتي سا يا مرايا انا كنغني مع لو تيتر وحمزه كيدير واحد الضحكه ديال يا ربي اسكت لا لا يا ربي اسكت فهمت يا ربي ما يبقاش يغني معها راه من Non mais الصباح le rêve de chaque chanteur c'est que اي واحد يقدر يغني اغانيه peu D'accord. importe la qualité de sa voix ولا شي حاجه وانا كنامن بحاجه اخرى عاوتاني Ouais. اي واحد يمكن ليه يغني ما نو حتى عثمان حتى انايا اي واحد en fait il y a انا c'est mon analyse ديالي انايا داكور il y en a اللي عندهم des belles voix وي et il y en a عند qui الله. اللي عندهم des bonnes voix. دو بون فوا داكور الوغ لا بون فوا يمكن لك تخدم عليها زعما تولي انك En fait, la belle voix, elle est forcément une bonne voix. Mais Ok. une bonne voix, elle n'est pas forcément une belle voix. سي فيلوزوفيك C'est pas philosophique, c'est mathématique. سي ماتيماتيك Ouais. فوالا حنا اوني نول في لي مات فهمتيني انا يلاه كنبقى نتقاتل مع شحال 5 زائد 6 زائد 7 كنتخربق وداك الشيء culturel عاوتاني بحال دابا la culture arabe en général, elle est très sensible à tout ce qui est vibe وعرب. داكور سي فري Une fois كتحط des vibes عرب تيقولوا ديك الله. سي فري Alors que غادي تجي غادير لهم شي سبات غادي يقولوا تشمل هذا. تمام هذا سي فري والعرب هما ملي كتكون جوستومون ملي كنشوفوا دابا تم لي زيميسيون دابا ديال بحال دو فويس اي اوتر ولا عرب ايدول باش كان كتسمع الله يا سلام الله Alors الله. que des fois غتلقى شي un candidat اللي عنده une voix magnifique اللي غادي يحط une touche rock في un truc وما غيفهموش ما غيفهموش مي غتحطو في UK ولا في شي بلاصه غادي يقولوا هما ما غيقولوش ديك الله او ماي جاد وانا في المغرب باور خطير كاين والله الا كاين والله الا كاين اي دونك جوستومون حنا كنهضروا على دو فويس وهاد دي زيميسيون هادو كانت عندك واحد لا بارتيسيباسيون في ستوديو دوزان Ah oui, en 2005. en 2005 كمان انا سميتها ستوديو دوزان. دوزان بالزربه حيت حيت جوستومون شاركتي في ان سول برايم اي دونك مي واخا ان سول برايم كانت اون اكسبيريونس زعما بيان سور لا بيان سور باسكو كتعلم بزاف سي ان فيت انا كنامن في واحد القضيه في الحياه يا با ديشيك داكور يا جوست سكون ابل لو موفي مومون سي فري Et bien sûr كتعلم بزاف د الحوايج و c'est des petits entre guillemets échecs اللي انا ما كنعرفش لو مو اكزاكت utiliser mais je l'utilise quand même اللي كيخليوك انك كتزيد كتشعل فيك واحد العافيه لداخل و t'as envie d'avancer t'as envie de perfectionner ton talent والحمد لله زعما اي حاجه وكاين اللي كيطفى كاين اللي ملي كيبقى يسمع لي كريتيك بزاف و كيطفى فوالا ما كتبقاش عنده داك لاغاج باش انه يوصل كي بحال كيتاثر اي ابري تقول سي بون جو في ليسي تومبي هادشي كامل وغادي ندير حاجه اخرى ouais mais هادي ça dépend de la finalité de chacun
بحال دابا في هاد لي زيميسيون تيلي-réalité اللي كيدوزو que ce soit Studio 2M, The Voice ou autre. Au actif de Voice, ça y est. Ouais. D'accord. Et justement, The Voice France ou Les deux. les deux. Les deux. كانت واحد salade niçoise ما فهمناش حنايا. Ouais. Qu'est-ce qui s'est passé? Ouais, انا لحد الان باقي ما فاهمش. نكمل لك غير اليد الاولى باش D'accord. ما تهربش. Il y a deux types de candidats. كاين اللي كيدخل عنده une voix magnifique. Ok. Mais personnellement, Anna, je le considère pas comme artiste, je le considère plus comme un très bon chanteur. D'accord. يعني ما كيكونش عندهم un projet professionnel et artistique يعني كي pour eux عندي صوت واعر غادي نبان يلا عاونوني يديروا لي البوم ديروا لي هذا ديروا لي هذا يعني بزاف كيعولوا على ليميسيون نقدر لهم alors que c'est pas le cas. Et il y en a d'autres اللي عندهم des projets ديالهم Ouais. des gens qui écrivent qui composent qui sont très talentueux et هادوك هما اللي كتلقاهم la plupart des fois Ouais. ما كيربحوش Et qui كملوا من بعد. كيكملوا اي عندهم الباليزات ديالهم واجدين فهمتي دونك ديك ليميسيون سي جوست اون فيترين ونورمالمون سي سا الا كنتي جاي عوال باش انك زعما مزيان تدخل وباغي دير لو تيتر ولكن لو بلوز امبورطون الحاجه اللي مهمه بزاف هو انك تدخل دو 1 بور ليكسبيريونس دو 2 باش الناس يتعرفوا عليك حيت كيشوفوك دي مليون دو تيليسبيكتاتور ولكن خاص ديجا عندك واحد لا استراتيجي وعندك دي زوبجيكتيف واهداف باغي توصل لهم خاصك فوالا سي جوست ان باساج ولكن كتكون مسلح فوالا مسلح وكتعلم دي شوز سي با ايفيدون انك كتغني اون ديريكت في واحد ستوديو اللي عامله شحال فيهم كاميرا اي افيك ان اوركستر حتى هو لي بروفيسيونيل وقدامك فنانه كبار سي با ايفيدون دونك جوستومون سا ديجا دو ليكسبيريونس اي كيف ما قلتي حمزه سي كو من بعد هو الواحد فين خاصو يكمل اكزاكتومون انا فاش كنفكر كنلقى لو سول برودوي ديال اون ايميسيون تيلي-réalité اللي تبعنا نقول لك من المغرب باغ اكزومبل en France que ce soit Star, que ce soit la Nouvelle Star, que ce soit The Voice, le seul produit qui pour moi il tient vraiment la route c'est Kenji Girac. D'accord, c'est la seule exception le mec il a gagné mais Ken West كان فوالا كان ديجا تيدير لي فيديو جوستومون اون فوا زعما سالات ليميسيون ابري هو فهمتيني دار واحد ديبار لدابا باغي مزيان et mine de rien c'est très bon ce qu'il fait يعني ça reste du commercial peut-être en France اللي كيجيهم داكشي كيتش ولا هنايا mais انا داك le mec je le respecte vraiment et c'est vrai que même les titres ديالو سي دو كوميرسيال ولكن الموسيقى مخدومه حتى لي تكست زوينين سي سا دونك نرجعوا لو بوين ديال دو فويس فرانس et دو فويس لبنان شنو كان وقع باسكو سي فري كو شاركتي فيهم بجوج ouais alors je t'explique انا j'avais fait The Voice France mais كنت ساكت مطمر مزيان فوالا شوف العرق المراكشي كيخرج دابا مطمر المراكشي غيقول لك مطمر فهمتي ما قلت والو لي بارون ما قلت والو لصحابي تو باسكو ان فيت كنت خدام انا ليبوك وكنت كنتسنى دي دوكيومون ادمينستراتيف يخرجوا ليا داكور اوكي المهم entre autres la nationalité. Ah bah c'est ça. المهم حمزه عنده باسبور فرنساوي باسبور مغربي. Et du coup وباقي مسكين في المغرب يعني. مزيان. برافو عليك. بلادي. Et كان خصني ما خصنيش نقفرها مع الخدمه. يعني خصني ندير ذا فويس ونسكوتش وهذا مشيت درت ذا فويس بوندون تقريبا واحد ان ان لي كاستور متبعيني. جو فزي دي دات ان بو بارتو في باري وكنلقى ديما واحد السيد اللي ما نقولش سميتو مي بون اللي كيعرفوا ذا فويس داك الشيء عارفوا سميتو هذا هو سكون اون لابيل لوغي بارفيت داكور هذا سي لو غران كاستور ديال ذا فويس فرنسا سميتو برونو ما نقولش كنيتو علاش برونو مارس شي واحد برونو مارس alors سميتو برونو بربريس داكور اي بزاف مرات كيكتب لي ميساج واش تو انتريسي اجي جرب اجي دير اجي كذا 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 مشيت دوزت لي زوديسيون بقيت غادي خطوه جاو دي زامي اللي كنعرفهم من المغرب دوزو ذا فويس اي انا ساكت جو دي ريان دابا تنتخيلهم جالسين في قهوه عرفتي راه مشيت تشارك في ذا فويس بس سي بون راه تقبلت ولكن عرفتي سي ترو دور جو سي با انا غادي نكمل وحمزه جالس معاهم مشارك حتى هو بصح انا ساكت سي با فاسيل دو تو mais j'avoue que tout est calculé. Okay. C'est-à-dire vu comment مشاو معايا هما من الاول حسيت انه راه ils vont me prendre. D'accord. Parce que انا كنامن بواحد القضيه tout est calculé. زعما يكذب عليك كذاب يقول لي انا d'après mon vécu. راه داكشي ديال لي جوج يشوازيس وداكشي
Donc voilà, c'est tout. Voilà, mais bien sûr que Voilà. tout est calculé. C'est hein. pour l'audimat, c'est pour l'audience. C'est commercial parce qu'il y a des annonceurs qui trouvent donc il y a des candidats اللي عندهم واحد الكاريزم اللي كتلقى عنده beaucoup d'humour فكاينين الناس كيعينوا هذاك السيد ريدوز واخا ما تيغنيش كاع مزيان ولكن عنده واحد la présence sur scène et donc voilà on le garde خليه ماشي مشكل on va le garder. Voilà donc du coup voilà donc دونك مشيت دوزت لي زيتاب الاولين ابخي وصلت للبلايند اوديشنز يعني غنغني devant alors il y avait Garou, OK, Mika, Jennifer et Florent Pagny. OK. Et donc داروا لي ثلاثه sauf Florent Pagny. وانت كنتي باغي نو انا كنت باغي في الاول ميكا وجافي شوازي ميكا. Ouais. دونك كلشي بخير ترانكيل غادي ندوز للباتل باسكو هادو كيكونوا مسجلين سي با دو لايف. C'est ça, ouais. الباتل كيكون مسجل. Entre temps j'ai été démarché par The Voice ديال لبنان. عيطوا لك؟ Ouais. انا صافي هنايا كتخربق انا ملي كتكون سور ان دوسي وكيعيطوا لك اي دو فويس لبنان كيشوفوهم عرفتي شنو ماشي الملايين راه بزاف. جوستومون هذا هو لو بوين اللي جوز لو دير طمعني انا. اوكي. Parce que j'avais des titres اللي واجدين وكلشي و je m'étais dit un prime time français il est visionné par 6 millions de personnes. OK. Grand max, grand max. Donc c'est moyen. لبنان اضعف برايم سي 21 مليون. Par 4 اضعف 22 مليون الناس كيشوفوا. يلا. يعني ما كندويش على لا فينال ولا شي حاجه. اوكي. غير الى قفارت 21 مليون ديال الناس كتفرج. وي سون تري فور في لو ديجيتال وتا في لا برومو ديال لي زارتيست في لا تيلي وداكشي مي سون تري فور. اكزاكتومون. اي دوكو بقيت كنفكر جاو لفرنسا تلاقى بيا دوينه وحقيتها مون باي البي باش نجي لكازا وندير اون فوس اوديسيون. Ah OK, d'accord, carrément. غير باش poursuivre les formalités, je dis tout. Ouais, bah oui. ولا كتخرج عليا دي فوا. اي صافي كلشي داز et مشيت للبنان et j'ai choisi un titre que je devais pas choisir pour chanter. C'était lequel? J'avais fait une version de Billie Jean blues rock. OK. Et film طويل. Bah c'est ça, c'est ça. Donc justement en fait, grosso modo ما تفهمناش على واحد لو بوين. OK. Et ça aurait pu être meilleur كون هما جاوني صريحين قالوا لي عافاك غني الشاليلي ما تغنيش هذا. Ah ouais donc il y a parce que pour eux ils me voulaient شاليلي نغنيها غير ضرب. D'accord. Parce que ils ont tracé واحد السيناريو خصهم يتبعوه. ما تفهمناش صافي. Bah c'est ça. Et voilà نسمعك Billie Jean avec accompagné de Derbouka خويا. Va. Allah. اسمع وين كاينه توب كاينه ميم سميتها بالعيد يونس. كاين ميم ديسباسيتو. سي الانسترومون اللي كان حماق عليه انايا. دربوكا سي مانيفيك. اه با وي دوا ليبا. واعر بزاف. Et donc justement depuis chez Kamel Wahdi qui 12 منه c'est justement c'est une expérience, c'est pour se forger et Hamza Al-Fadli c'est surtout ça. شفتي واحد ولا موبي انا راني موبي كنسمع كلمه بكلمه هنايا بوحدي وكل شي تما لقيت فيك خليت كلام حياتي يا مرايا والله ما ننساك والله ما ننساك excellent Hamza Al-Fadli.
شكرا. الموسيقى ديالك واعره بزاف حمزه سي با حيت انت معنا اليوم في ما ليميسيون دياليش لا مي ديالكم ديالنا ديال كل با سي سا ولكن الواحد حتى لي فور الواحد اللي مي تيجلس الارض باسكو يفو ساسوار مي كتبغي تخدم ان برودوي ارتستيك سي فري كو دوماج اجوردي ولينا كنشوفوا الناس وي عرفتي واحد اللحن زوين واحد الكلمات 5 6 مينوت كتطلع اغنيه كاينين بعد نوبات اللي دي ايت اللي كيطلعوا في 5 6 مينوت ولكن ولاتي بزاف كيف ما تنقول ديما يفو ساسوار اي ابري كتكون الريزولتا مزيانه. شنو هو المشكل باسكو ما عرفتش حمزه الفضلي اغنيه ديالو زوينه لو لوك مزيان سي ان ارتيست محترم راسو نقي ما عمرنا ما سمعنا عليه زعما شي حوايج خايبين علاش زعما لا كارير غدا بشويه فين كاين المشكل؟ مشكل فيها علاش فيك؟ حيت je ne suis pas normal par rapport à la définition ديال la normal في المغرب. C'est-à-dire que en fait j'ai une philosophie artistique اللي بغيت نتبعها اللي كنحس براسي انني الا خرجت منها ما غنبقاش فغي ما نبقاش صريح مع راساتي والا ما صريحش مع راساتي ما غنكونش صريح مع البوبليك اللي متبعني. سي سور وحاجه اخرى كندير داكشي اللي كنعرف ندير انا يعني ما نكذبش عليك بوتيتر نبغي نحاول ندير بحال داكشي اللي واقع في لافاك ما غنعرفش ليه. اوكي زعما نقولها بكل صراحه. ابخي كنامن بقضيه اخرى عاوتاني في ان مارشي لا ديفيرسيتي راه سي تري امبورطون الا جا كلشي عاوتاني غيولي كيجبد كلشي صافي ما c'est pas oui il faut se différencier et انت راك قاري الماناجمنت اخويا. bien sûr après c'est le souci اللي واقع ليا انايا بيرسونيلمون وماشي غير انا كاين بزاف ديال لي زارتيست اللي تقريبا عندهم واحد لو باركور بحالي و هما je vais pas dire ils ont du mal mais غاديين ديسكريتمون. اوكي هنا في المغرب سي بنادم كيخاف هنايا زعما كيخاف من لا كرياتيفيتي كيخاف انه ولا يخرج من لا زون دو كونفور يخرج من لا زون دو كونفور اي بور لا بلوبار انا سي مون اناليز بيرسونيل الشهرة باس افون تو. انا نقدر نقول لك دي فوا كون جاناليز يا دي شانتور hyper connu في المغرب اللي نقدر نسولك انت ونقول لك اعطيني اسم اغنيه وحده ما غتقولهاش ما غندخلوش في لي ديتاي نقول داكشي سي جوست ان افي داكور دونك هما دوك يسبقوا الشهره زعما قبل من اكزاكتومون. كاين بزاف ديال لي زارتيست اللي كتدخل باغ اكزومبل انستغرام ديالهم لي فيسبوك لي بوست بارسي بار لا و حاضرين خوتنا مفرقعين داكشي مزيان مي des fois tu te poses la question واش ممثل واش مغني واش influenceur واش animateur tu sais pas oui, des fois tu sais pas et du coup هادشي شنو اللي كيخلي هادشي كيقول لك بنادم لا خصني ندير بوست خصني نبقى حاضر عندك نساوني عندك هذا مي le fond il y a c'est quoi la création et بنادم الناس كيخافوا pourquoi parce qu'il y a pas d'industrie في المغرب. واش المشكل في البوبليك باسكو بون ماشي نرد اللومه البوبليك باسكو ولا هما ولفوا واحد لو ستيل ميوزيكال نو مشكل ماشي البوبليك حيت منين مشكل في لي ميديا. Donc voilà, les médias, ce qui mettent en avant le public, c'est ça. C'est la nouvelle technique marketing qu'on appelle l'offre imposée. Bon, أنا كتفوش معايا بول دو نيج كنترون. L'offre imposée. Ok, d'accord. يعني dans un marché qui est vierge, on va dire, par exemple, كندويش على المغرب, un marché vierge en général. كتعطيه ليمونه راه غيولي الليمونه هو ليليمون ريفيرون. اوكي واو فهمت. انسان اللي انسان نون فويون مع كامل احتراماتي لي نون فويون الا غيجي واحد النهار ولي سيانتيفيك والله سبحانه وتعالى غادي يرد ليه لا فيو فاش غيحل عينيه على شي حاجه اللي ما زويناش اون فغي غادي يولي هذاك هو ليليمون ريفيرون ديال لا بوتي. ما جي كومبري دابا لابروش ديالك. Et du coup, je pense le hic par rapport à moi et par rapport à d'autres artistes, les médias sont quand même يبينوا أنه هذا السوق ديالنا ما كاينش غير موالين الخضرة، كاين موالين الفواكه. C'est vrai que la واحد موالين الدجاج. C'est vrai que كاين موالين اللحوت. عطي واحد ليكزامبل عطي شي سي فري كو هو اللي كاين دابا هذه سي ما فيزيون ابري واش عندي الصح واش غلط جو نسي با نو مي كيف ما قلتي لي غو كل واحد والموسيقى اللي كتعجبو اللي كيرتاح ليها دونك جوستومون نتمنى ان زعما كل واحد ياخذ حقه ماشي نون سولمون في لي ميديا ولكن حتى ميم في لي كوتي فيستيفال
parce que aujourd'hui si je te demande à Hamza est-ce que tu as fait des dates زعما بحال بهذا العام هذا J'en ai fait. شحال زعما justement خارج المغرب. خارج المغرب لا في المغرب في المغرب درت une date في مراكش. Ok. C'était juste après Afrima. OK Mais فاش même par rapport les dates انا في المغرب فاش كنفكر في les festivals et tout parce que كنسمع des échos قريت شي حوايج انه les artistes marocains par exemple ils sont pas très bien payés. OK que ولا دابا كيتخلص بالدولار حلاها فهمتيني اه وي بيان سور Alors que en Afrique قسما بالله ماشي زعما كنفوحلو شي حاجه كاينه واحد ليستيم ديال الارتيست كاين انا باقي C'est très important. يلاه رجعت من غانا قسما بالله يلاه خارج من الطياره كيوصلني داك الميساج ديال سو نيميرو سي فو دو فوز ابلي وداك الشيء تا وصلت لمراكش كندوي en fait c'était une agence في كينيا OK d'accord qui m'a booké في un très grand événement في القاهره ah ouais d'accord OK et جلست نقول انا مغربي واحد في كينيا عيط ليا باش يبوكيني شافني في افريما باش يبوكيني في مصر اوكي انا مغربي وفي المغرب واحد ما عيط ليا et non et même les informations اللي عندي الا مشيت لي فيستيفال غادي شكون انت شحال لي فيستيفال شحال ديال لي فولورز عندك وهذا كذا كذا انا جو كوني دي زارتيست قسما بالله جو في با دير لو نون parce que c'est vrai je pense ça تكون في راسك اللي تبارك الله داروا ان تري بون باركور طلعوا في موازين شدوا 30 000 dirhams. Ah, c'est dommage. Alors 30 000 dirhams, qu'il y a un batteur, qu'il y a un bassiste, qu'il y a un guitariste, qu'il y a un choriste lore, qu'il y a un manager, qu'il y a un aida. Donc l'artiste, شحال خرج C'est vrai. ولا هادو كامل اللي 1000 درهم جيبو. يمكن سي سا ولا هادو كاع كامل اللي موراه جاي فابور فهمتيني. وهنا فين je salue le Nigeria وكنتمنى vraiment ان المغرب يتبعوا le modèle ديال نيجيريا en termes d'industrie musicale parce que quand même ça reste un modèle africain. Donc سابقيننا هما. ماشي سابقين راه ضربوا عندنا شي 7 دورات. داكور عرفتي بالنسبه بون انا ما فرونشمون زعما ما عرفتش لو مارشي نيجيريان كوتي ميوزيكال هي امريكان ديال لافريك اه واي سي لي زارتيست راه عايشين ارتيست لي رابور تعيشوا من الموسيقى رابور تما الا بان لك حاط اون شين on va dire doré sache que c'est de l'or. D'accord, OK. Ouais. الحطاج الباس كل شيء il y a une vraie industrie علاش parce que هما ils ont investi في l'artiste local ديالهم. par exemple فاش كنشوفوا les pubs par exemple اللي كيكونوا في رمضان ولا شي حاجه pour promouvoir شي مارك ولا شي حاجه وما ممشوش جابوا ارتيست من مصر ولا ارتيست من جنوب افريقيا ولا من ارتيست حيت مشهور باش ونعطيو القد كثيرتو الارتيست لوكال جابوا الارتيست لوكال واخا كاع ما تعطيش داكشي اللي كنت تعطي ليترونجي عطيتيه اون بارتي اللي خلاته انه تاق في راسو اكزاكتومون ولا كيلبس مزيان ولا عنده طوموبيل مزيانه ولا عنده دار مزيانه وغادي يهضر على بلادو مزيان وغادي يهضر على لاندستري ميوزيكال اكزاكتومون وحتى لي فان ديال هذاك الارتيست كيكون فيهم دي جون باسيوني اللي كيحلموا حتى هما يوليو مغنيين وكيشوفوا تيقولوا هذاك ولد بناننا هي ميد ات il a réussi donc je peux réussir donc voilà ça fait rêver tout ça et c'est ce qui crée l'industrie c'est ça ما دابا نعرف دابا mais c'est vrai que باش توصل لهذا النيفو هذا on peut bien sûr qu'on peut et on a beaucoup de talent راه زعما بهادشي اللي واقع دابا زعما بهادشي اللي غادي بشويه اي كنسمعوا كاين دي زارتيست اللي زعما كيتقاتلوا اي كيحاولوا يديروا ان برودوي مزيان بون نتمنى ان كلشي يدوز بخير وعلى خير حنا باقيين معكم مباشره في لابليكاسيون سي سا دونك غادي نهضروا جوستومون دابا شويه على قبل افريما نهضروا على لو تيتر جديد ديال حمزه الفضلي سي ان تيتر واعر بزاف مي فرانشمون زعما ماشي حيت انت هنايا مي فرانشمون il est top et ma toute équipe les amis on est en place عرفتي بون حمزه سي اوسي النكات مراكشي حمزه سي اوسي النكات شوف ما كرهكش عاود علينا هذه دابا اخويا لا هذه ماشي نكته هذه طرات لي جوستومون انا بسمع طرات لي بصح سي كو في مراكش دي فوا واخا يكون طالع عليك الدم يسوفي جوست انك تلاقى بشي واحد ان فغي مراكشي وغيطلق لك نويطه وحده وغادي الساعه ولا شافك مقلق يقول لك ما كودي لاباس كودي مالك كاع عندك البابر اش كان واقع لي واحد النهار تقريبا شي 10 سنين هذه كان عندي انا مي ديالي في مراكش ومع اخوه وبنته صغيره ومشيت انا كندور معاه ماشي القضيه ديال شي واحد كيجي ولد مراكش يلاه دور معنا في جمال فنا هذا نشوفو وكتبان انت فهمتيني راك عارف المدينه مزيان زعما راه انت هو الفوقيت وبنته الصغيره شافت الكوتشي وقالت ما عرفتي ديك بابا بغينا لو سوفال هذاك
صافي ويجي عندي قال لي حمزه انت عافاك ولد البلاد دوي معاهم باش ما واه تكيسوا عندنا في الثمن. قلت له صافي كون هاني. وهنا ديك الساعه مقلق مشيت عند مول الكوتشي الاول. قلت له السلام عليكم. قال لي عليكم السلام. قال الله يخليك البنيه الصغيره ما كرهتش الدور في الكوتشي وداك الشيء. وهي نص دويره. غير هكا. قلت له شحال؟ قال لي 4000 ريال. قلت له شحال؟ قال لي 4000 ريال. قلت له 4000 ريال منا نركبوا في الطياره صاحبي. قال لي ما ركبتي في الكوتشي تركب في الطياره. سي فري عنده واحد سبونتانيتي وعنده واحد عطاني ديك الراحه مت بالضحك. بس سي سا فرانشمون زعما واحد زعما يتاثر في مراكش بخير. الناس زوينين في مراكش ترونكيلمون اي كنحيو كاع الناس اللي كيسمعونا جوستومون في المغرب كامل وخارج المغرب. بس سي سا فيا لابليكاسيون انرجي ماروك. اللي كيعجبني فيك ميم حمزه سي كو ميم لي بارون في الاول قالوا لك خصك تقرا، خاص ضروري القرايه مهمه بزاف. عاد ابخي الا بغيتي الموسيقى الله يسخر. القرايه سي تري امبورطون. تري امبورطون يعني افيك دو ريكول سي تري امبورطون باسكو في الاول انا كنت كنقول لا باغي ندير موسيقى اي باقي لحد الان جو مي بوز لا كيسيون كيفاش درت حتى جي ديكروشي مون ماستر تالمون كنت مبلي بشي حاجه الموسيقى فين ما كانش شي سين خصني نمشي فين ما كانش كونسير خصني نمشي. ولي بارون كانوا خايفين سي نورمال باسكو يا با داندستري كنشوفوا دي زيدول ديالنا فاش كنا صغار كيموتوا مساكن كيمرضوا شكون اللي كيديها فيهم يلاه سا ماجيستي اللي كيعتقهم دي فوا اي سي نورمال كتخلعوا سير ولدي قرا نسى عليا داكشي وكتغني بلونجلي اون بلوس لا نسى كيفاش نوار سور بلون. انا ما بديت بروفيسيونيلمون درت 27 عام. داكور. شحال من عام دابا؟ 34. وي سا باس فيت اخويا. وي يعني جوغي كنت زاديت بتاتر في اون اوتر كولتور في اون اوتر اندستري راه غنبدا في 18 19 عام وغادي نورمال ورا نورمالمون سي سا. بحال دابا في البلدان اللي متقدمه في اي دومين لو سبور راه كيبداو من 5 سنين. الموسيقى بون ما نقولش 5 سنين ولكن بون 5 سنين كيبان الوليد زعما الا كان تيغني راه كيبان بالبنيه. اي سي فري كل واحد خصو يبدا من الصغر باش انه انا كان خصني ضروري ناخذ داك الوقت كامل بور ساتيسفير لي بارون. اوكي ان فان كونت فاش حسيت براسي اني جي ساتيسفي لي بارون اي زدت اخترت وزدت كبرت في دماغي فهمت انه سيتي بيان بور موا. اي هذا ان ميساج كنقولو اي جو بونس ميم دون بيغ شفت لي انترفيو ديالو اي il le dit aussi. Un artiste راه il peut pas œuvrer الا ما كانش عنده un minimum de savoir. Mais bien sûr, حتى pour gérer la carrière ديالك خاص ضروري يكون عندك واحد لو savoir pour bien gérer, تكون عندك une bonne stratégie. Même في les textes, même في l'écriture, les interviews même. aussi. Ah ouais, bien sûr, حيت بس بقينا ميم ابار الموسيقى مي كنشوفوا بحال دابا كاين دي زارتيست اللي اي ميكرو تمد لهم بنامبورت كيل لونغ، ماشي كاع بون نامبورت كيل لونغ ولكن كتلقى او موان فهمتيني عنده ان باجاج كيهضر على الموسيقى ديالو كيهضر على لو برودوي ديالو ماشي فريمون. هذه نصيحه كنوجهها لكاع لي زارتيست اللي فان لي جون تالون اللي كيحلموا انهم يمشيو في موسيقى. قراو حيت القرايه راه هي احسن سلاح بيان سور اللي غتنفع في اي حاجه في السبور في ديرنيامون قريت ان ارتيكل على واحد لو سبورتيف من الاكاديمي محمد السيس ما عقلتش على سميتو. اوكي لو ميك يديكروشي دي 19 بارتو. اوكي وكويري واعر ودا سبور ايتود في الاكاديمي با سي سا قراو وعاودوا قراو. سي امبورطون اي بس كي بون سكي بيزار الناس غيقولوا بان بيزار ملي غادي يعرفوا بان جوستومون كيف ما قلنا في الاول حمزه عندك جنسيه مغربيه بون ديالك هادي اي الجنسيه فرنسيه رشت راسي لا نو مي اون لو فهمتي عرفناها. اي كاين اللي غادي يقول علاش بون حمزه الفضلي ما يمشيش لفرنسا ولا يمشي لوروب انه يغوديمار لا كارير ولا يغولونس عاوتاني لا كارير تما ولا يدير حاجه جديده تما ولا علاش اللي ما نديرش في المغرب؟ وي مي زعما سي سا ديمار ثقيله. لا شوف كاين انا هاد ليماج ديما كنعطيها. كاينه اون فامي دار اون فامي كاين لو بير لا مير لي زونفون لي خوت مجموعين. الا انا ولد ديك الدار وكنحس انا كاينه اون انومالي في ديك الدار ونوض ونمشي لدار اخرى ce serait lâche de ma part de ne pas essayer de contribuer à une bonne solution باش نحيدو ديك l'anomalie. الا عطيت جهدي او ماكس وحسيت انا l'anomalie ما بغاش تحيد ديك الساعه عاد نقدر نفكر في اوبشن اخرى. اوكي برافو عليك فرانشمون سي جو فوا لي شوز كوم سا. لا توب فرانشمون كنحيي فيك هاد المساله هادي حيت واحد اخر يقول شنو عندي باسبور فرنساوي
وشنو هو نمشي الله يعاون بسامه. لا ça m'arrive des fois je me dis الله تما كون هذا mais سورتو مع دابا انت الموسيقى وي مي بون فهمتيني لا جو روتير داك وي فهادي مع سي فاسون دو بارلي فهمتيني ولكن الموسيقى ديالك زوينه مع الدارجه الكلام سي سا دون je sais pas زعما ça peut très bien زعما الناس يتقبلوا اكثر تما حتى هنا ان شاء الله غير نعطيوها وقتها ونعطيوها حقها غير نوصلوا للناس انه راه هي اوت شوز وان شاء الله كل شيء يدوز بخير. C'est ça. Alors Afrima on était fiers de toi Hamza franchement tu t'es déjà bon chic. عرفتي شنو البيسه كي دايره تي شوف سيدي شوف ارتيست شاكر ميرسي انورمون هو اللي لبسك هو لو فاشن ديزاينر اللي لبسني تقريبا بوندون توت لا سيمين اوكي اللي تهلا فيا il m'a fait confiance parce que جاو عنده ناس بزاف اللي نقدر نقول لك فايتيني من ناحيه لا كونتيتي اوكي et il m'a fait confiance تهلا فيا je pense que j'ai été à la hauteur تاع انايا j'ai bien présenté sa marque تمايا parce que là tu l'as bien porté اخويا عرفتي غير كنخرج من لا شامب تتم نازل تنقول اليوم هذا غنضربو يا سلام اللي هبط لبسه سواري شكون هذا واه والانيكدوت سي كوا سي تنقول لهم اتس باي سي دي واه والانيكدوت هي في غانا السي دي هي العمله ديالهم واه وانا ما كانش في راسي العمله ديالهم سميتها سي دي اي دوكو كنت نحسبها فاش تنقول ديك باي سي دي بحال كنقول لهم زعما راه بالفلوس شكون اللي ملي شكون اللي لبسك بالفلوس عاد من بعد كنشرح mais alhamdoulilah je le remercie énormément et même pour le clip de Mansak c'est lui qui m'a habillé. D'accord. Et je le remercie énormément et alhamdoulilah je suis très content de le connaître et de là franchement faire partie de mon réseau. Ouais et tu as bien porté justement la création les créations Diallo et donc justement Afrima qui m'a goûté qu'on était fiers de toi et ولكن sans rien te cacher ماشي انا وبزاف ديال الناس ملي كنشوفوا لا كاتيجوري ولا لي زارتيست اللي كانوا معاك زعما فهمتيني كمان زعما ماشي كلكم يعني في الموسيقى هذاك الشيء واش فكرت انايا فوالا كل زعما كل واحد ولو ستيل ديالو كل واحد والموسيقى ديالو اللي واعره بزاف ولكن سا ريست كمان فهمتيني واحد سابق الاخر فوالا كاين الوغ مسلم سي سا ياك لارتيست بالتي فوالا جيموه سعد المجرد au départ. Ouais. Non, Anna Mchich, pour moi, une nomination, c'est déjà excellent. Et Mchich Alexis Biamaraya, c'est ça? Ouais, exactement. Ouais. Et Biamaraya, quand tu d'Arba, 3 nominations. Ok. De Best Songwriter, ou Best Music Video, ou Best Artist in Northern Africa. D'accord, ok. Et نيتان مخرج مشى معايا هو كان نوميني. Alors باش مشيتي واش كنتي حاس زعما فرانشمون نو دو تو ولا حنا بعد ما تنعرفوا بان في هذه السيريموني تنقولوا بان الا عيطوا لي قال لك بون شوف جيب معك شكون اللي باغي يكون معك ماماك شكون بغيتي تكون معك جيبوا معك سي با دو بروبليم كنقولوا بان راه زعما يتو بريبار في ذاك لو مومون دو زعما ملي غادي يكون ملي غادي يقولوا شكون اللي غيدير انا زعما يكون معكم موان لا فامي با دو تو ما كنتش عارف انا غادي باش ندوز ان سيجور بروفيسيونيل اوكي باش نتعرف على الناس في الاندستري افريكان باسكو لافريك سي لافنيير وبزاف الناس ما عايقينش بهاد القضيه هنايا في المغرب راه يا با كو الموين اوريون راه كاينه لافريك واه وحنا on fait partie de فهمتيني راه المغرب في افريقيا donc justement mais quand je dis l'Afrique parce qu'on a tendance à dire ce mot c'est plus le côté subsaharien اللي تحت où il y a une vraie industrie. D'accord. مشيت تلاقيت بناس j'ai eu l'honneur d'être choisi pour représenter le Maghreb في le son mais africain ديال l'industrie de la musique يعني كاينين غير الكبار ديال l'Union africaine et tout كنشوف راسي انني هزوني من وسط هذوك الناس جلست كنت جالس حدايا ايفون شاكا سي اون ليجوند كبيره سود افريكان راه هي اللي كتبات مان ان ذا ميرور ديال مايكل جاكسون اوكي اي كنجلس تنقول علاش كندير هنايا دونك لو سيجور صافي غيتسال انا فرحان جيتي تري كونطون جي ماركي لي جون تلاقيت بالناس تعرفت عليهم اي تو غادي لا سيريموني صافي جالس ما ربحتش شو صعيب تشوف دوك لي زارتيست ما يمكنش حتى واحد وقيته انت جالس وكتسمع Best male artist in Northern Africa will be Hamza El Fadli. شوف شحال ديال الوقت هنايا عاد نط ما كنتش مزيق حسب الوقت باش نط
تنقول لا ما يمكنش تنشوف هكا واش سميتيني وقالت حمزه تنقول لا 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 هادشي مسجل مع سي فري ابخي جي Best male artist in Northern Africa will be Hamza El Fadli. سي بون عرفتي امتى فهمت انه افكتيفمون سي مور شي الموسيقى راه كنسمعوا ما عايقش واه كنسمعوا يا مرايا حتى بان لي هشام مسرار كو جو سالو كان معنا تمايا كيقول واي تنقول او ان فيت افكتيفمون سي مور وانت نوض حمزه انت اخويا عاد نوت في هذا المومون هذا شوف بغينا نعرف من البلاصه اللي كنتي جالس فيها لا سين شنو هما الحوايج اللي طاحوا لك في بالك تمشيت شي 500 كيلومتر ودازت في 10 ثواني اوكي سي ما فهمتش تنقول او واش انا او نو مي سورتو كو لو تيتر ثقيل bah oui best male artist in Northern Africa bien sûr ثقيل بزاف c'est vrai que bah oui bien sûr et des fois même في les interviews فاش كيقول لي انت ربحتي ما تنقدرش نقول هذيك تنقول شكرا tu vois c'est ثقيل et c'est vrai et même نعاود نرجعوا لو بوين ديال les artistes اللي كانوا معاك في لا كاتيجوري زعما c'est pas évident et درتي un bon discours It is saying Ghana. Okay, I lost all my words. هشام هذا هشام سلام I just want to call my friend, the director of the music video, Walid. On stage, please. c'est ému hein Eji. il a les larmes aux yeux Go. Don't cry, please. Okay. This means a lot to me. Maybe I was a nominee with some huge artists. We have with us tonight like DJ Moore, he's a big artist. Muslim, l'artiste Abu. Maybe comparing to this artist, I don't deserve, but when I think about all I've been through, I really deserve. And thanks to this guy, we made it. And I want to say thank you to one person that trusted me, Younes Megri, thank you. Younes Megri, thank you مرة أخرى. يونس ميغري هضرتي معاه من مور افريما Ouais, il m'a envoyé un message parce qu'il était en tournage ou كان مسافر بزاف, il est très content et شنو زدتي انت سمح لي شنو زدتي انت لهذا لو تيتر هذا يا مرايا غنسولكم نتوما والله ما نقدر نجاوب انا والله ما نقدر نجاوب سولني انا نسولك انت نسول كل شيء انا ما كاين لا توش ما جديد لا توش حمزه الفضلي زعما وي مي زعما فاش قلتي شنو تزاد اون تيرم دامباكت ولا لا مي ميوزيكالمون حطيتها في ان اوتر اسبري ميوزيكال ان اسبري plus spatial. D'accord bah et puis franchement bravo عليك et c'est vrai que يا مرايا ما كاينش شي مغربي ما كيعرفهاش ولا الاغاني ديال يونس ميغري ولكن غادي نهضروا جوستومون على قبل لو تيتر جديد ما ننساك والله ما ننساك والله ما ننساك والله ما ننساك هذا كنتي كتبتيه قبل من افريما حيت دابا تيقولوا بافريما لافريك le pur hasard c'est quoi c'est que le titre كنت واحد النهار تقريبا عندي واحد 2 ans et demi جالس كنفطر جاتني اون ميلودي في دماغي وانا نطردغيا للدار شديت التليفون درت ميمو فوكال سجلت لا ميلودي باش ما ننساهاش باسكو سي كوم سا كو سا سباس ان بو لو سونغ رايتين حتى رجعت بالليل وبقيت كندير دي زيسي بلا جيتار دي زيسي عاد وصلت لواحد لو بتي نوايو وبديت كنكتب عليه ساليت لو تيتر depuis mon enfance mon petit rêve ou dire un truc مع gospel c'est ça c'est justement c'est un genre musical et بقيت مقاتل حتى لقيت لا تروب gospel و لو تشانل سيتي باش نغنيهم بالدارجه دونك المود ديال الضحك ابخي تفاهمت معاهم مشينا للستوديو غنيو هما تيقولوا ولا ما ننساك واخا يقولوا لي قالوا دونك جوستومون طلب منك زعما بوكو ديفور باش عندنا وي ليكريتور ديال لي زارموني ديال شاك بون تو سي كومون سا سباس ان كورال اللي كيدير دي كانت اللي كيدير دي تيرس bien sûr et ce qui fait j'ai écrit كاع دوك لي لين بقيت معاهم دقه العواد اللي جا سجل باغ اكزومبل العواد اللي سجل ماشي هو اللي في الكليب باش سميتو تعرف percussionniste les instruments دقه صافي تكملنا كلشي لو تيتر سالا جو فولي لو كليبي ما كتبش après j'ai eu une possibilité
de signer avec un label, ما نقولش سمية. علاش ماكش كمقلق؟ لا غير je parle d'expérience mais je vise personne. Ok, ça marche. اللي كانوا باغيين الأغنية وتفاهمنا on allait ça fait on allait signer un agrément, on déroule le clip et tout. واحد الوقيته silence radio. D'accord. Donc بيني وبين راسي j'ai pété un câble parce que je reste بنادم كنشوف انني c'est vrai que j'avoue je bloque في les vidéoclips parce que كنبغي des idées زوينين يديروا في فيديوكليب mais les moyens ما كاينينش. دونك اش ندير اش ما ندير جات افريما ربحت الحمد لله رجعت جاني البلان ديال لاجونس في كينيا اللي بوكاوني في مصر مشيت جي توشي ان كاشي رجعت خسرت كله في كليب صورتيه في مراكش سي سا في مراكش. Ouais. L'idée, je remercie Walid Ayoub Makhrij. Ok. Parce que il a eu l'idée de nous comptoir des mines galeries. C'est une galerie d'art. Marrakech. Ouais. C'est tout un immeuble في Guéliz, Marrakech, les كله exposition. Ouais, il y a Mahi Bin Bin, il y a plusieurs artistes. أنا ما كرهتش نقول سمياتهم واحد بواحد parce que فاش كيتلاحوا des articles qui douent le projet, c'est vrai que la plupart qui douent la Mahi Bin Bin que je salue et que je respecte énormément. Ouais. Et il y a d'autres artistes les darou des créations vraiment واعرين كيم مصطفى أكريم مريم أبو زيد السوالي يونس عتبان ماحي بن بن bien sûr حسن برقية اسم أحمد فتاكا خالد النماوي كلهم je les remercie. Ouais. وكنشكر هشام داودي parce que c'est le boss ديال la galerie اللي ماشي اي واحد غيجي يصور في غاليري يعني بيان سور كو بوغ راه كنقولوا واو الحمد لله يعني تاق فينا وحتى ميم مو جو رجوان بون كان حتى ميم ليسبري ديال حمزه الفضلي باسكو تو غاليري دار سا ريست كوميم سي ان ليو où تيكونوا des chefs d'œuvre exactement et c'est beau et زعما tout le mérite راجع لوالد ايوب لو réalisateur اللي c'est vrai سميتو باقي ما معروفاش بزاف سي هو اللي دار يا مرايا اوسي. اوكي et je peux vous assurer que le clip ديال يا مرايا il a séduit بزاف ديال الناس في افريما. الناس كيتفرجوا انا كنت نعقل لا مينيستر ديال التوريزم ديال غانا بدات كدمع كاريمون بدات كدمع كاريمون. ولانيكدوت اخرى اللي ضروري غنعاودها جيتي اون فواياج ديرنييرمون كنت في لي زيتازوني وابخي كنا غنمشيو لا جامايك جالسين كنتسناو الطياره في ميامي غنمشيو لا جامايك اي لو بيور ازار من كنتلاقى مع لا مينيستر ديال التوريزم ديال غانا اوكي لي دمعات كنتلاقى بها تما وتنقول ديك سي با بوسيبل قالت لي اش كدير هنا قلت اش كدير هنا اي باش نقول لكم لا مينيستر الي مانيفيك كول يعني في الطياره راكبه في بلاصه عاديه با دو بروتوكول كنا فاش كنا في غانا يافي دي سواري كنا كنخرجوا دي سواري دونسونت الي افيك لي ارتيست كتشطح نورمال اكسلون اي دونك بور ريفينير وليد ايوب برافو عليه شكرا اخويا اللي علاش كدير اي كمل واحد غيجر الاخر وان شاء الله جو بونس كو سميتك غادي تضرب مزيان ان شاء الله. اي مو جو دي ميرسي ا توا خويا حمزه فرانشمون و جو ميرسي كاع لي زارتيست اللي كانوا في لو كليب لي غوسبل جاز لي موزيسيان اللي مثلوا لي موزيسيان اللي لعبوا زعما توت ليكيب كنقولها من يا مرايا حتى المنساك سي با مي بروجي سي دي بروجي ديالنا كلنا حنا اون ايكيب اي خصنا نكملوا بحركه. C'est ça, c'est important qu'on ait une team soudée ou voilà, c'est Hamza Atifi le chef op. OK. Faut pas l'oublier parce que il a joué un rôle hyper important. OK. ناحية l'image, ناحية la qualité, le rendu final et هاد الجوج حمزة عاطفي وليد ايوب زعما غير عقلوا عليهم غير حطوهم في واحد البلاصه شويه هنايا وعقلوا عليهم زعما جو بونس غادي certainement. Bah merci beaucoup Hamza. Merci à toi خويا. Et ما تخيلش بيك et c'est vrai que bon courage inchallah. الله يحفظك. زعما ان شاء الله prochainement inchallah. Inchallah avec plaisir. داكشي اللي في بالك غيتحقق ان شاء الله. ان شاء الله. Ça marche. J'y crois. Bah super, merci à خويا, merci Khalil, merci Ali, merci Redouane, merci à toute l'équipe. دراري تبارك الله عليكم. Et à très bientôt خويا. Tous les matins de 7h à midi, من 7 ل 12 c'est le Morning Energy avec Hotman.